si f est une primitive de f sur, si grand F est une primitive de f sur AB, alors f de x plus c est aussi une primitive de f. C'est une constante. طبعا علاش حيت ملي غنعمل ما غنعمل الديريفي ديال f de x plus c ديك c غترجع كتساوي ان ديك c بريم ديك c ديريفي ديال c هي 0 والديريفي ديال f غتكون عندي هي f صغيره هي لا فونكسيون اللي ديالنا دونك غتكون عندي حتى هي واحد البريميتيف دونك ملي يكون عندي f اون بريميتيف ديك الساعه اي كونستونت زدتي عليها حتى هي غتبقى اون بريميتيف يعني بمعنى اخر تقدر تجبر اون انفينيتي دي بريميتيف واخا ودير جبرتي بريميتيف واحده تقدر تجبر اون انفينيتي فهمتي دابا si f appartient من C1 بمعنى dérivable où sa dérivée est continue. Alors f est une primitive de f'. Et on a l'intégrale من a b f' de x d de x égale f de x entre crochets égale f de b moins f de a بمعنى آخر أن f de x هاد المرة هي عندي هي واحد primitive de f'. دابا حنايا عندنا باش نشوفوا بعدا الشروط واش كيفاش اف بريميتيف حنا عندنا اف ديريفابل بمعنى عندي اف ديفيني عندي اف ديريفابل دونك بما ان اف ديفيني ديريفابل وفي نفس الوقت واذا عملت اف بريم غتعطيني هي اف بريم اف بريم غتعطيني هي اف بريم دونك راه سي بريميتيف دو اف بريم ولكن واحد الحاجه هي f appartient C1 donc f est dérivable ou sa dérivée est continue يعني هاد f prime زعما ممكن ملي قصدنا هاد f prime هادي خصها تكون f prime continue donc elle est intégrable ايوا بالضبط حنايا في définition ملي هضرنا على سوا f بعدا قلنا انه une fonction vraiment intégrable بمعنى باش بعدا نهضروا على الانتيغرال ديال اف بريم بعدا خصني تكون عندي بعدا هاد اف بريم انتيغرال اذا شنو هي الشرط يعني ماشي يعني خصني بعدا تكون انتيغرال واحد الطريقه اللي باش نعملوا انها ترجع لنا انتيغرال اخترنا ان اف كتنتمي للسي 1 دونك الى ديريفابل والديريفي ديالها اللي هي اف بريم اي كونتينيو دونك ملي الديريفابل ديال اف بريم كونتينيو دونك الي انتيغرابل كونتينيو ما تنساوش ماشي غير كونتينيو سور اب بي بمعنى سور اب بي بمعنى الي يونيفيرمون كونتينيو يونيفيرمون كونتينيو هي اللي كتأدي لانها انتيغرابل فهمتوني الوغ في ديك الساعه كنقدروا نقولوا ان اف بريم انتيغرابل وكنستنتجوا بحال الطريقه اللي قلنا ان اف دو اكس هي البريميتيف ديال اف بريم وصافي كنخرجوها بمساعده ديك لا غمارك une fonction uniformément continue il y a fonction de classe 1 لا انا فوقاش قلت لكم كونت يونيفورمون كونتينيو قلت لكم ان اذا كانت عندك واحد لا فونكسيون كونتينيو سور واحد لانترفال ا بي فيرمي دابا تشوف عندي اف ابارتيان للسي 1 دونك اف اي ديريفابل و سا ديريفي اي كونتينيو ولكن سا ديريفي اي كونتينيو سور هي سور ا بي دونك ملي الديريفي ديالها كنهضر لك على اف بريم ما كنهضرلكش على اف دونك الديريفي ديالها اف بريم اي كونتينيو سور ا بي دونك لانتيغرال ديال اف بريم اي شنقول دونك لانتيغرال دونك اف بريم اي انتيغرابل طبعا حتى اف اي كونتينيو بما انها دابا اف بما انها ديريفابل دونك حتى هي كونتينيو ولكن دابا حنايا اللي كيهمنا دابا حاليا باش ندخلوها تحت الانتيغرال هو خصها تكون بعدا يعني دابا حنا عندنا يونيفيرمون كونتينيو دونك الى انتيغرال دخلناها تحت الانتيغرال وحنايا عندنا ان اف اي بريميتيف وخرجناها فهمتيني يا سعاد فهمتك شكرا هانيه أمضرة واضحة من كل شيء d'accord notation هذا قال لك l'ensemble des primitives de f s'appelle intégrale indéfinie de f et se note l'intégrale indéfinie f de x et de x بمعنى
هاد الانتجرال هذا ماشي انتجرال، المهم هذا انسومبل دي بريميتيف. هذا شنو الفرق ما بيناتهم؟ ان هذا ما عندوش ديك لي بون، ديك ا بي، ديك ديك البلايص اللي كنعملو فيهم ا بي ما فيهش. يعني هذا ملي كيعطيك ملي كيعطيك غير هاد الانديس هيدا اف دو اكس دي دو اكس، ما كيقصدلكش تحسب لي الانتجرال، ولكن عطيني ديك لونسومبل دي بريميتيف. ودائما ما تنساوش تزيدوا لا كونستانت ملي تجبروا لا بريميتيف، يزيدوا لا كونستانت. دوزيام. الوغ عندنا هاد ليكزومبل هذا، سوا لا فونكسيون f من r ن r x كاري. الوغ دابا حنا اش كنعرفو؟ ان x كاري شنو هي لا بريميتيف ديالها؟ هي x او كوب سور 3. حيت حنا عندنا ديك القاعده ديال x p بلس 1 على p، يعني ملي كانت عندك واحد لا فونكسيون f دو x ايكال x p، دونك البريميتيف ديالها غتكون عندي هي x p بلس 1 سور p بلس 1. ياك. المهم واش حاجه اخرى؟ المهم هادي هنا ما زدناش لا كونستانت، حيت حنا قال لك دابا حنا كنهضروا على واحد لا فونكسيون، غير واحد البريميتيف، لا فونكسيون اف اي بريميتيف. ولكن دابا حنا عاوتاني باش نهضروا على حاجه اخرى، انا قال لك اوسي لا فونكسيون اف دو اكس او كوب سور 3 بلس 1 اي بريميتيف دو اف، يعني حتى هي واحد لا بريميتيف. عاوتاني بدا زدنا لا بلس 2 حتى هي بريميتيف. دونك بدا جبرتي واحد بريميتيف، دونك جبرتي اون انفينيتي دو بريميتيف. دابا سوا لا فونكسيون g ماشيه من 0 بلس لانفيني r، و x ماشيه racine de x. يعني alors la fonction g de x égale à 1. دابا حنايا عندنا x racine de x شنو هي x أس 1 demi. دونك بما انها أس 1 demi، حنا شنو قلنا؟ ان x أس p لا بريميتيف ديالها هي x أس p بلس 1 على p بلس 1. دونك عندي x 1 demi، ديك 1 demi غنزيد لها 1 غترجع لي هي 3 sur 3 sur 2، وغنقسم على اش؟ عرفتي غنقسم على بي بلس 1. دونك غنقسم على 3 sur 2 اللي غترجع لي في السطر، غترجع لي هي 2 sur 3. دونك جي دو اكس هي البريميتيف دو جي اللي كتساوي لي هي وحده من لي بريميتيف دو جي اللي كتساوي لي 2 sur 3 اكس فوا اكس à la puissance 3 sur 2. aussi on a quel que soit c appartient à r، هاد لا فونكسيون ملي غنزيد لها ثاني غنزيد لها سي غترجع لي اون بريميتيف دو جي، بمعنى بحال اللي قلنا اون جبرتي واحد جبرتي اون انفينيتي. دابا théorème fondamental du calcul intégral. دابا التhéorème شنو كيقولنا؟ soit f من a ل b ن r une fonction continue. alors la fonction f la grande f x méchant intégrale من a n x f de t de t est dérivable sur a b. et pour tout x كتنتمي ل a b f prime de x يعني grand f prime de x égale à f de x. بمعنى آخر حنا ملي قلنا f est dérivable وعندنا f prime de x f grand f prime de x égale à f de x، دونك غتكون هذه بريميتيف. وفي نفس الوقت قال لك f en effet l'unique primitive de f، ولكن كيفاش ماشي l'unique وصافي l'unique qui s'annule en a. دابا هي كاين بزاف طبعا، دابا هاد لا فونكسيون هادي بدات لها واحد لا كونستانت غترجع لي بريميتيف اخرى، ولكن هاد البريميتيف هادي كتميز بواحد الحاجه، يعني ودا خدينا ديك لا كونستانت كتساوي زيرو، هاد البريميتيف هادي بالضبط ودا زيدتي ودا عملتي لا اكس عاودتها ب ا غترجع لك كتانولا، بمعنى الانتيغرال من ا ن ا اي دو تي دي دو تي كتساوي زيرو. وهادي فكرتني سعاد بديك اللي قلتي ها حنايا عاوتاني جبنا ها من ا ن ا اي دو تي دي دو تي ايكال زيرو، يعني ها حنايا قدرنا يعني نعملو دو بورن نسميوهم ا. نعاود التيوريم سوا اف بلاتي اسمح لي، soit f من a ل b ن r une fonction continue. عندي f une fonction continue ياك. alors la fonction عندي f كبيرة de x l'intégral دابا f مشان هاد l'intégral يعني f de f هاتي f بزاف grand f de x égale l'intégral من a ن x f de t d de t est dérivable sur ab.
et pour tout x appartenant à b, f' de x égale f